السلام عليكم اخوتي الطلبه. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي يكون على الشابتر ديال لي ديود اجونكسيون. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا داكشي اللي مهم في هذا الشابتر ديال لي ديود. La définition, la diode, c'est un composant semi-conducteur avec le courant passé un seul sens, anode vers le cathode. La diode هو واحد لا كومبوزون سيمي كوندكتور. الخاصيات ديالو هو ان الكورون كيسمح لنا فقط يعني بمرور تيار في ان سول سونس، يعني في واحد الاتجاه، الانود فيرس الكاثود. دروكا غادي نشوفوا لا ستركتور ديال هاد لا ديود. دونك اون جينيرال لا ستركتور ديال لا ديود دونك على هاد الشكل. دونك هاد لو بول بلس هو دونك يعني الانود، والقطب يعني الموجب هو الانود، والقطب السالب هو الكاثود. فوالا دونك عندي الكورون دائما الكورون كيجي من الانود جهة الكاثود، يعني من الانود كيجي لنا من الانود فيرس الكاثود. دائما لا طونسيون ديال لا ديود هي لانفيرس، يعني دائما لا طونسيون هو لانفيرس ديال لو كورون. فوالا باغ اكزومبل الا جا الكورون من الكاثود، يعني جاي الكورون من الكاثود هنايا ما يمكنش يدوز. علاش؟ لان كاين هنا ان بارير، حاجز. دونك هذا الحاجز ما يمكنش يسمح هذا الكورون يدوز. دائما الكورون كيجي من الانود فيرس الكاثود. فوالا دونك تعرفنا على لا ديفينيسيون ديال لا ديود. قلنا بلي هاد لا ديفينيسيون ديال لا ديود هو واحد لا كومبوزون سيمي كوندكتور كيسمح فقط الكورون بمرور في واحد الاتجاه اللي هو الانود فيرس الكاثود. فوالا دروكا غادي نتعرفوا على لا جونكسيون بي ان. هاد لا جونكسيون بي ان كتكون ببساطه من جوج ديال لي سيمي كوندكتور. سيمي كوندكتور بي اللي هو الانود بلس، و سيمي كوندكتور ان اللي هو الكاثود كيتكون من لو موان. فوالا دونك هادي هي لا جونكسيون اون جينيرال بي ان. دروكا غادي نشوفوا لي كاركتيرستيك دو لا ديود. هاد لي كاركتيرستيك دو لا ديود فيها ثلاثه ديال لي كا. كاينه لا بروميير ابروكسيماسيون، لا دوزيام ابروكسيماسيون، وكذلك كاينه لا تروازيام ابروكسيماسيون. اغلب الطلبه تيقول لك باش كنعرف ليكزارسيس واش بروميير ابروكسيماسيون ولا دوزيام ولا تروازيام. دونك فواحد الحاجه كل لوكا عندها لاستيس ديالها باش كنعرفها. دونك ملي في ليكزارسيس تيقول لك بلي ديك لا ديود اللي كدرس في ليكزارسيس راه ايديال او بيان بارفي. ملي تسمع دونك يعني ايديال ولا بارفي راه عندك بروميير ابروكسيماسيون. فوالا دونك لوكا ديال ايديال فيها جوج ديال المراحل. دونك اول مرحله كندرسها هي لا ديود باسون. كنشد هاد لا ديود كنعوضو باغ ان فيل. فوالا هاد لا ديود عندي لو كورون هنايا، لو كورون ديال لا ديود و لا طونسيون ديال لا ديود. لي كاركتيرستيك ديالو ديال هاد لا ديود باسون، عندك الكورون ديال لا ديود كبر قطعا من زيرو، تمام، و لا طونسيون ديال لا ديود ايتيغالا زيرو. فوالا دونك هادو هما لي ديود باسون. دروكا غادي نشوفو لا ديود بلوكي. في الحاله ديال لا ديود بلوكي كنشد هاد لا ديود كنعوضو باغ ان سيركوي اوفيرت. لو كورون ديال لا ديود ايتيغالا زيرو حيت راه اوفيرت، تمام، و لا طونسيون ديال لا ديود انفيريور ا زيرو. فوالا دونك هادو هما لا ديفيرونس ما بين لا ديود باسون و لا ديود بلوكي. الي تري امبورطون هادو. فوالا من بعد ان شاء الله راه غادي نشوفو التمارين باش نفهموهم مزيان. دونك غادي نشوفو دروكا التراساج ديال لا فونكسيون ديال لو كورون اي دي اون فونكسيون لا طونسيون اي دي. فوالا امتى كيكون عندي لا ديود باسون لا ديود بلوكي. دونك هادي هي لا ديود باسون. هنايا كيكون عندي هنايا لا ديود باسون، وهنايا كيكون عندي لا ديود عفوا هنايا لا ديود باسون وهنايا لا ديود بلوكي توجور. دونك هادي في الحاله ديال لا بروميير ابروكسيماسيون. فوالا يقدر يقول لكم في ليكزامان تراسي لي كاركتيرستيك ديال لا بروميير ابروكسيماسيون. دونك غادي تحطها ليه بحال هاد الشكل. كيكون عندي هنايا ديود بلوكي وهنايا ديود باسون. دروكا غادي نتعرفوا على لا دوزيام ابروكسيماسيون باش كنعرف في ليكزارسيس واش عندي لا دوزيام ابروكسيماسيون فواحد الحاجه اللي هي ملي كيعطيك لا طونسيون لا سول ايتيغالا 0.7 او بيان 0.6 فولت. دونك ملي كيعطيك هاد لا طونسيون سول عرف بلي راه عندك لا دوزيام ابروكسيماسيون.
تمام. دونك دائما كندرس في لي دوكا لا ديود باسون، كنشد هاد لا ديود كنعوضو باغ ان جينيراتور دو طونسيون كونتيني. دونك عندي هنايا جينيراتور دو طونسيون كونتيني. تمام. دونك هاد لو كورون ديال لا ديود كيكون كبر قطعا من زيرو. لا طونسيون ديال لا ديود اتيكالا هاد لا طونسيون ديال لا سول، فوالا اللي هي 0.7 اولا 0.6 فولت. تمام. دونك هادو فقط لي كاركتيرستيك ديال هاد لا ديود باسون. كذلك غادي نشوفو لا ديود بلوكي. هاد لا ديود بلوكي دونك كنشد هاد لا ديود كنعودو باغ ان سيركوي اوفيرت. فوالا لو كورون ديال لا ديود اتيكالا زيرو حيت اوفيرت راه باينه. لا طونسيون ديال لا ديود ستريكتومون انفيريور، يعني اصغر قطعا من لا طونسيون ديال لا سول. فوالا دونك هادي هي لا ديفيرونس ما بين لا ديود باسون و لا ديود بلوكي في لا دوزيام ابروكسيماسيون. فوالا دروكا غادي نشوفو لي كاركتيرستيك او بيان تراساج ديال لا كاركتيرستيك ديال لا دوزيام ابروكسيماسيون. لو كورون ايدي اون فونكسيون لا طونسيون ايدي. دائما عندي هنايا كنجي كنتراسي هنايا داك لو بوين ديال لا طونسيون ديال لا سول. تمام. هنا كيكون عندي ديود بلوكي، في هذه الحاله كيكون عندي هنايا ديود بلوكي. دونك هنايا كيكون عندي ديود باسون. فوالا دونك هادي هي لا كاركتيرستيك ديال لا دوزيام ابروكسيماسيون. دروكا غادي نتعرفوا على لا تروازيام ابروكسيماسيون. هاد لا تروازيام ابروكسيماسيون حتى هي كتكون عندها لا طونسيون ديال لا سول كتساوي 0.7 فولت اولا 0.6 فولت على حسب ليكزارسيس. تمام. دونك هاد لا تروازيام ابروكسيماسيون كتميز كذلك بان عندها لا ريزيستونس ديناميك. فوالا غادي نشوفها ان شاء الله في هذا الفيديو. قلنا لا تروازيام ابروكسيماسيون فيها جوج ديال لي كا بحال لا بروميير ولا دوزيام اكسيتيرا. دونك عندي هنا لا ديود باسون. هاد لا ديود باسون كنشد هاد لا ديود كنعوضو باغ كيكون عندي هنا لا ريزيستونس ديناميك اون سيري افيك جينيراتور دو طونسيون كونتيني. فوالا لي كاركتيرستيك ديالو هو ان لو كورون ديال هاد لا ديود في الحاله ديال لا ديود باسون كيكون بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف، ولا طونسيون ديال هاد لا ديود اتيكالا لا طونسيون ديال لا سول 0.7 او بيان 0.6 فولت على حسب ليكزارسيس. دروكا غادي ندرس لا ديود بلوكي. دونك كنشد هاد لا ديود كنعودو باغ ان سيركوي اوفيرت. تمام. دونك لي كاركتيرستيك ديالو هو ان لو كورون ديال لا ديود اتيكالا زيرو. كذلك لا طونسيون ديال لا ديود انفيريور ستريكتومون انفيريور، يعني اصغر قطعا من لا طونسيون ديال لا سول. فوالا دروكا غادي نتعرفوا على التراساج ديال لا كاركتيرستيك ديال لا تروازيام ابروكسيماسيون. دائما لو كورون ديال لا ديود اون فونكسيون لا طونسيون ديال لا ديود. كنجي هنا كنتراسي هنايا واحد لو بوين ديال لا سول لا طونسيون ديال لا سول كيكون عندي هنايا ديود بلوكي. مي في لا ديود باسون ما كنتراسيش دونك يعني لينيير، ما كنتراسيش دونك يعني افقي، نو كنديفي. دونك يعني علاش ديفي علاش في لا ديود باسون كيكون هنا عندي هنايا واحد لا ديفياسيون بسبب هاد لا ريزيستونس ديناميك. فوالا الا بغينا نحسبوا هاد لا ريزيستونس ديناميك دونك كندير هنايا الاسقاط. فوالا دونك كندير الاسقاط هنايا دو بوين. دونك يكون عندي هنايا دلتا في دي. فوالا دونك يكون عندي هنايا دو بوين. هنايا كيكون عندي دلتا اي دي. تمام. دونك لا ريزيستونس ديناميك كتساوي لا فارياسيون يعني دلتا في دي. دلتا دونك يعني في دي دلتا في دي ديفيزي باغ دلتا اي دي. فوالا دونك هادي هي لا ريزيستونس ديناميك. هكذا كنجبدوها. يقدر في ليكزارسيس راه دائما في لا تروازيام ابروكسيماسيون ملاحظه راه كيعطيكم هاد لي كاركتيرستيك. تمام. كيعطيك هاد لا كاركتيرستيك بلس هاد لا طونسيون ديال لا سول وانت كتحسب فقط هاد لا ريزيستونس ديناميك. وريتكم دابا الطريقه. دروكا غادي نتعرفوا على لا ديغنيير بارتي اللي هي لو بوين دو فونكسيونمون دو لا ديود. هي l'intersection تقاطع de la caractéristique de la diode avec la droite de charge.
فوالا دونك التقاطع ديال لا كارactéristique دو لا ديود افيك لا droite دو شارج. دونك باش كنحددو لو بوين دو فونكسيونمون دو لا ديود، ان شاء الله مازال غادي نشوفو لي زيكزيرسيس كيفاش نحددو هاد لو بوين دو فونكسيونمون دو لا ديود. فوالا دونك هادي هي لا ديغنيغ بارتي في هاد لو شابيتر. متنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع لي زوتر ايتوديو باش ان شاء الله كلشي يستافد، وما تنساوش تدعمونا دونك يعني اكثر باش ان شاء الله نزيدو نبارطاجيو معكم بليزيور ديال لي شابيتر و بليزيور ديال لي زيكزيرسيس اكسيتيرا. اي بون كوراج.